أهلا بك عزيزنا المشاهد في حلقة جديدة من آخر إنذار. في صفة منتشرة بين الناس في هذه الأيام، صفة مؤسفة محزنة، يعني شكوى في كل بيت من الآباء والأمهات إن الأولاد غير طائعين لوالديهم. وده يوري لك إن إحنا في الأيام الأخيرة، ده يوري لك إن إحنا في قرب النهاية، أيام صعبة، أيام أخيرة. حتى الولد والبنت مش بيقولوا حاضر لبابا وماما. يا ريت الأولاد والبنات خليهم معانا في الحلقة دي عشان ده موضوع مهم. أهلا بك يا دكتور عادل. أهلا يا أخي باسم. دكتور عادل، فعلا من صفات الناس في الأيام الأخيرة إنهم يكونوا غير طائعين لوالديهم. تمام. ده اللي بيقوله الكتاب في رسالة تيموثاوس الثانية أصحاح 3. في أول الأصحاح بيقول: ولكن أعلم هذا أنه في الأيام الأخيرة ستأتي أزمنة صعبة، لأن الناس يكونون غير طائعين لوالديهم، غير شاكرين دانسين. يعني دي صفة مميزة في الأيام الأخيرة أو مميزة للأيام الأخيرة، إن الأولاد والبنات يكونوا غير طائعين لوالديهم، عصيان، يعني في حالة عصيان أو تمرد. الكتاب يقول: من البطن سميت عاصيا. أيوه. ويقول مرة تاني الحكيم سليمان: الحماقة مرتبطة بقلب الولد. أيوه. يعني إيه معناته إن الولد يتولد عاصي، يتولد متمرد. تمام. البعض كانوا بيظنوا يقول لك ده زي الأطفال بريء وبتاع. لاحظنا حتى الطفل وهو سنه شهور أو سنة واتنين عنده غيرة. يعني لما يكون عيل في البيت مثلا لوحده ما فيش غيره، اتولد عيل تاني أو بنت تاني، يبتدي يبقى بيكره الواد، مش بيكرهه يعني بيقول أنا بكرهه، عايز يضايقه، عايز يضربه. حتى ده دايما كانوا ينصحوا يقول لك لو جبت عيل جديد حاسب من الأولاني. طب ايه ده طفل بريء. قال لي لا، ما هو وارث اللي انت قلتها، من البطن سميت عصيا. وارث. أيوة. وارث طبيعة اللي هي طبيعة عصيان اللي واخدها من أبونا آدم لما عصى ربنا. طب هل على الأب والأم إنهم يدربوا الطفل علشان يكسروا حدة العصيان اللي مولود بيها دي؟ شوف، هقول لك رأيي بس. لاحظنا حاجة في المجتمع الغربي بصفة عامة اللي بينادي بحرية العيل وسيبه يبرطع يعني باللغة دي ويعمل اللي هو عايزه، ما تضايقوش. العيال بيطلعوا متمردين وما بيعرفوش يسيطروا عليهم بعد كده. قيل للناس حتى اللي بيربوا الأطفال أو بيتكلموا عن التربية وعلم النفس في البلاد الأوروبية، يقول لك إن ما لحقتش الولد أو البنت في 3-4 سنين الأولانية مش هتلحقوا بعد كده، أو يبقى صعب. يعني صعب، ما هو عايز بقى بعد كده عمل إلهي. لكن قصدي في الكم من أول سن يوم لسن ماكسيمم بالكتير 5 سنين لازم تكون علمته كيف يخضع للأب، كيف يخضع للأم، وكيف يخضع للرب. صحيح. وإلا هيفلت منك، مش هتقدر تلمه إلا بقى إذا الرب اتعامل معاه بطريقته. يعني زي ما بيقول الكتاب: رب الولد في طريق حتى إذا شاخ لا يحيد عنه. بالظبط كده. أنا فعلا يعني لاحظت المدرستين دول. في مدرسة يقول لك سيب الولد يجرب كل حاجة، سيب البنت تعيش زي ما هي عايزة وانصحها من بعيد، وسيبها تجرب الخطية والشر والعالم، وسيبه يشرب سجاير ويعمل هو عايزه، وانصحه وصلي له. دي مدرسة. مدرسة تانية، أب كان يعني أنا أعرفه شخصيا، كان يجيب ولاده الاثنين، ولد في الكنيسة يقعد على يمينه وولد يقعد على شماله، الاثنين طلعوا خدام للمسيح. شوف، يقول لك الجهالة مرتبطة بقلب الولد. يعني هو وش عرفه وهو طفل. كان حتى عندنا بلاش الغرب، في بلادنا احنا في مصر وكده، يقول لك سيبها تشتم وهي صغيرة. اشتم يا واد عمك ويضحكوا. شوف الواد بقول شوف الواد قليل الادب، لا بقول لك شوف الواد بيتكلم ازاي، دمه خفيف. دمه خفيف. اشتم عمك، يشتم عم يديله جنيه. طيب وهيطلع بعد كده هيشتم ابوه ويشتم امه وهيشتم المجتمع، هيطلع متمرد على المدرس في المدرسه. وبقى كنت نسمع عن واحد مثلا بيضرب المدرس ازاي يشتمه. للاسف الشديد. عشان كده رايي ان احنا لازم نبتدي مع الطفل من اول ما يتولد. اولا ليا في نصيحه مره احد خدام الرب قالها لي قبل ما نجيب اول بنت.
كان يقول ايه؟ يقول لك صلي للطفل وهو في بطن امه. الاول الكلام ده ما كانش يعني شويه مش داخل دماغي، وبعدين لقيتها فعلا. بما انه من البطن سميت عصيا يبقى لازم تصلي له في البطن. فعلا كنا نصلي نقول له يا رب اذا الطفل ده هيبقى ليك اهلا وسهلا هاته، اذا من دلوقتي مش ليك مش هيأذينا. صحيح، ما عايزين اولاد وكنا نوديها نصلي الجحيم. بس، آه. وكنا نصلي. وبعدين لما العيل يتولد نبتدي فعلا نربيه بخوف الرب وانذاره. طب ده حلو، يعني حضرتك اديتنا صورة حلوة أو نصيحة حلوة للآباء والأمهات إنهم يربوا الأولاد في خوف الرب وإنذاره، عشان بعد كده يبقوا مؤمنين وعشان ما يتعبوهمش في البيت. لكن الكلام بقى للأولاد والبنات نفسهم اللي بيتأثروا بروح العالم ويتأثروا بالميديا المش مسيحية، وازاي بقى الحريه، وازاي الولد يقول لابوه لا، وازاي الولد يعترض على ابوه، واحيانا للاسف زي ما حضرتك بتقول ممكن يشتم ابوه او ما يطيحوش. ايه بقى الكلام للاولاد والبنات، للشباب والشابات اللي بيتصفوا بهذه الصفه، تقول لهم ايه؟ شوف، اذا كان الابن ده، اذا كنت انت يا شاب او انت يا شابه لسه ما اختبرتيش خلاص الرب يسوع، انا بنصحك انك تخضع الاول للرب يسوع. يجي يخضع يقول له يا رب انا خاطي، انا نمره واحد، انا بقبلك مخلص لي. هياخد الاول خضوع للمسيح، وبعدين هيلقى حاجه اسمها روح الخضوع. يرجع بقى، بابا انا كنت مش مؤدب معاك، ماما انا غلطت معاك كتير، سامحيني. يعني عايز ابتدي من فوق لتحت. العلاج من فوق لتحت. ده طبعا بالنسبه آه. لشاب او شابه انحرف كتير. اه. لكن الكتاب هنا بيقول لي ايه في رساله افسس اصحاح 6؟ ايوه. بيكلم الاولاد بقى، ده كلام ربنا. ايها الاولاد اطيعوا والديكم في الرب لان هذا حق. ايها الاولاد اطيعوا والديكم في الرب لان هذا حق. اكرم اباك وامك التي هي اول وصيه بوعد، لكي يكون لكم خير وتكونوا طوال الاعمار على الارض. يعني رائع جدا انه ربنا بيدي وعد للاولاد والبنات اللي يطيعوا والديهم انهم يهديهم خير، وكمان هيطول في عمرهم. يعني حاجه رائعه يعني. ده بيقول لك هي في اول وصيه بوعد، يعني في وصايا من غير وعد، في اوامر الهيه. لا يكن لك الهه اخرى امام. حاضر. في العهد القديم يعني احفظ يوم السبت. حاضر. لكن دي فيها زي ما تقول مكافاه. اذا انت تشجيع. كنت كويس وخاضع، في تشجيع ليك، يبقى مش يعني عمرك مش هيبقى قصير ولا هيحصل لك البعيد حاجه حادثه او بتاع. يبقى فيه لكي تكونوا طوال الاعمار على الارض. افتكرت اسحاق في القديم، في العهد القديم، لما يعني ربنا قال لابراهيم خذ ابنك وحيدك الذي تحبه اسحاق وقدمه لي محرقه على احد الجبال التي اريك اياها. فاسحاق كان مطيع. يمكن في بدايه القصه هو ما كانش عارف، لكن اكيد في نهايه القصه ابوه مسكه وربطه وحطه على المذبح عشان يذبحه اسحاق الحاضر. دي من ضمن انت قلت مثل رائع أو اخ باسم، رائع للطاعه الحقيقيه. اللي هنا شوف ابراهيم سنه كام هنا؟ تقريبا عدى ال100. يعني افرض ان بيقولوا اسحاق كان تقريبا بتاع 14 سنه في الوقت ده. يبقى الاب كان 114، يعني ضعيف جدا. بمعنى ايه؟ ان لو الولد يزق ابوه كده يقول له انت جاي تموتني، يقول له ربنا بيقول كده، انا مالي؟ انا اللي ليا، مش سألني الاول؟ لا انا عاصي، انا مش موافق. لكن كان شخص خاضع 100%. وحضرتك يعني يمكن كان يبقى اسف يعني معاه حق. يعني لو مثلا لو حكى الحكايه للناس، ايه يا واد مش بتطيع ابوك ليه؟ ابدا، ده ابويا يا ناس يا هو يا عالم كان عايز يذبحني ويحرقني. ها ايه رايك يا عم فلان؟ ايه رايك يا جيران؟ ايه رايك يا كبير؟ يا صغير؟ كان الناس هيقول انت مجنون. لابراهيم مجنون تذبح الواد. يعني الراي العام كان هيبقى مع اسحاق، ومع ذلك قطع. شوف من روائع الشاب الحلو ده، يقول لك الكتاب ده في تكوين 22. يقول لك انه اخذ ابراهيم حطب المحرق ووضعه على اسحاق، شايله الحطب، اسحاق ابنه. يعني الكتاب هنا عايز يقول لي شايف غالي عليه او ابنه.
وأخذ بيده النار، ده في يد إبراهيم النار والسكين، فذهبا كلاهما معا. يعني إسحاق شايف أبوه ماسك حتة فيها نار والتانية فيها سكين وشايل الحطب ويمكن شايل حبال. وبعدين ابتدى كلم إسحاق أباه إبراهيم وقال له يا أبي. شوف طب يعني قاعد يفكر هو في السكة. قال ها أنا ذا يا ابني. قال هو ذا النار والحطب، ولكن أين الخروف للمحرقة؟ تكونش نسيت يا بابا. لا، هو عنده إحساس برضو إن في حاجة هتحصل. فقال إبراهيم الله يرى له الخروف للمحرقة يا ابني. لغايه دلوقتي اسحاق مش عارف ان ابوه هيقدم محرقه. حلو، لكن حاسس يعني زي ما تقول عنده توقع بشيء ربما الرب هيأه ليه، لكن ما قالش لا. ذهبا كلاهما معا. حتى ما قالش لا انه يشيل الحطب يعني. مثلا طيب، وما قالش لابوه ايه؟ طب لا، طب ما لما ارجع هات الخروف الاول. لو حاجه تاني، ده بكر ابراهيم صباحا. ده حضرتك حاليا في مشكله عويصه في البيوت، ازاي تصحي البنت او تصحي الولد؟ اصحى اصحى، يقول لك لسه انا سهران الساعه 4 الفجر، ما اعرفش بيعمل ايه 4 الفجر، سيبني نايم. واحيانا الولد والبنت يزعقوا لما ابوهم وامهم يصحوهم. لكن ده بكر ابراهيم صباحا، اصحى يا اسحاق. اسحاق الحاضر. ما كانش عندهم تلفزيون ولا انترنت. يقعدوا شيل العيال الحطب، عليها، شيل يسهروا الحطب. العيال عليها للصبح. حاضر. احطك على المذبح واذبحك. حاضر. ايه ده يا دكتور هي عادل دي ده؟ هي دي لما ربط إسحاق ابنه ووضعه على المذبح فوق الحطب. طبعا احنا مش بنقول لكل شاب وكل شابة يعني ابوك هياخدك يذبحك، ما فيش ذبح. طب بس عايزين الطاعة الحقيقية. حاضر يا بابا، حاضر يا ماما. دي قليلة قوي قوي اليومين دول يا اخ باسم. كلمة حاضر كلمة حلوة. كلمة حلوة يعني. وزي ما حضرتك شجعتنا انه اول وصية بوعد. يعني يمكن الولد يفكر انه لما هيطيع ابوه يعني هيتضرر، بالعكس ده ربنا هيبارك الولد والبنت لما يقولوا حاضر. برضو بأكد ان العيب بيبتدي من الاب والام. لو انا استلمت الطفل وهو في بطن امه وابتديت اهتم بيه، صدقني مش كل مرة يا مش دكتور هيفلت. عادل، مش كل مرة. صدقني يعني في اباء وامهات مؤمنين وبيربوا اولادهم في خوف الرب وانذاره، والولد بعد كده بيتاثر بزملاته في المدرسه، البنت تتاثر بزملاتها في المدرسه، يتاثروا بمسلسل او فيلم او مسرحيه. يعني انا اتذكر في الجيل بتاعنا كان في مسرحيه، مش هقول اسمها، لكن كان السبب يعني بوظان الطلبه في المدارس، لانهم يعني ابتدوا يقلدوا الممثلين اللي في المسرحيه، ويعني تقليد اعمى، فالمدارس باظت. لكن البذرة موجودة. لما تكون البذرة موجودة حتى لو حصل انحراف برضو بنرجع تاني، الأساس موجود. يا عم ده كان ايام زمان. في حد دلوقتي ابوه يقول له اقدمك ذبيحه على المذبح محرقه يوافق؟ يا عم ده كلام كان ايام زمان، ما ينفعش الايام دي. تعالوا نشوف بعد الفاصل ايه هذه القضيه الشائكه وصفات الناس في الايام الاخيره غير طائعين لوالديهم.
أهلا بك مرة أخرى عزيزنا المشاهد في آخر إنذار. كنا بنتكلم قبل الفاصل إنه صفات الناس في الأيام الأخيرة غير طائعين لوالديهم. فعلا لو أنت أب وأم بتسمعني هتتفق معايا جدا، ولو أنت ولد أو بنت هتقول إيه الموضوع ده، إيه يعني يعني إيه أطيع، يعني إيه أخضع، وأنا ما ليه رأيي. خليك معانا عشان نعرف إيه أبعاد هذه المشكلة وإيه الحل. يا دكتور عادل، قلت لنا يا دكتور قبل الفاصل انه فعلا يعني صفات الناس غير طائعين لوالديهم، وجبنا مثال رائع للطاعه، اسحاق لما اطاع ابراهيم حتى الموت. بس ده كان ايام زمان يا دكتور عادل، يعني ده من كام اكتر من وربنا ما اتغيرش، ومبادئ الكتاب ما اتغيرتش، ما زال الوعد صادق: اطيعوا والديكم في الرب لان هذا مرضي. يعني كلام بولس في رساله افسس: ثم بعد الاف السنين من ايام ابراهيم. كلمه ربنا دائمه، يعني ما بتتغيرش. اصل احيانا يعني الولد والبنت بيقول لك انا افهم اكتر من بابا، وفي احيانا بيكون كده. يعني انا احيانا لما ما اعرفش حاجه في الكمبيوتر اجيب بنتي تعملها لي، فالبنت حاسه انها بتفهم اكتر من بابا، يعني باي وجه حق بعد كده تطيعني. بس الحقيقه مش حكايه في العلم، لكن ده الخضوع في الطاعه. يعني الخبره بتاعتك اكتر بكتير من خبره بنتك. الاختبارات الحياه عندي اكتر بكتير من اختبارات ابني، فيها اعماق معينه. وبعدين في نقطه عايز اقول دايما، هي يعرف تدريج. خضوع للاب والام، خضوع للرب، ده تدرج السن. بعد كده خضوع للمدرس، خضوع للناظر بتاع المدرسه، بعد كده خضوع للشخص المدير بتاعي في الشغل، بعد كده خضوع للحاكم. تعرف النهارده الناس اللي مش عاجبها ومتمرده وبترفض يعني ده في ناس كانت بتشتم الحكام في الشوارع عندنا في مصر. عيب. يعني الكتاب المقدس وتعليم الكتاب المقدس والتعليم المسيحية نافعة حتى للمجتمع. حبيبي، الكتاب بيأمرني أمر: لتخضع كل نفس للسلاطين الفائقة. يعني لأن كل سلطان هو مرتب من الله. مفيش حتة مش عاجبني رئيس الجمهورية، مش عاجبني الملك، يقعد يشتم فيه. عيب. وعشان كده الغرب الحر قوي قوي دفع ثمن الحرية. تمرد ومشاكل وحاجات زي ما انت بتسمع. صح. طيب امتى الولد والبنت من حقهم يقولوا لا لبابا وماما؟ حلو السؤال ده قوي. بس لان ده اللي وصى عليها رسول بولس في الايات اللي احنا قرناها في قبل كده. يقول: ايها الاولاد اطيعوا والديكم، مش لان هذا حقه بس، حط كلمه مهمه: في الرب. يعني ايه في الرب؟ ما بيقولش في المسيح حتى. هو طبعا الرب هو الرب يسوع المسيح. الرب هنا يعني الذي له السلطان. حتى بالاصل كيريوس دي تتقال على الامبراطور مثلا، يقول لك السيد. فللرب يعني ليكن السلطان الاول للرب. يعني ايه؟ يعني لو ابويا قال لي، افرض ابويا غير مؤمن، وانا كشاب جيت للمسيح، ابويا غير مسيح وانا جيت للرب يسوع، لا يا ولد تفضل على دينك، لا يا بابا تسمع كلام ابوك، اقول له لا معلش، في دي لازم اخضع في الرب. او يرن التليفون، الاب مش مؤمن، الولد عارف المسيح، فيمسك الولد او الاب يقول له لو فلان قول له بابا مش موجود. اقول ايه لبابا؟ لا اقول له بابا طبعا لا، مش هقعد اوعظه. اقول له يا بابا الكذب خطيه. انا اقول له ما خلي حد من اخواتي اللي لسه ما جاش للمسيح يقولها. لكن انا بعتقد هنا الاساس، عارف، في الوصيه: اذا انت كزوجه جيت للرب ولسه جوزك زي ما هو، لا قولي له دي لا. لو انت كابن او انت كبنت جيت للرب يسوع وابوك وامك مثلا حتى لو في دين تاني، دي بقى لا، دي لا، في الرب، في الرب. احيانا بيحصل فيها تضرر في الحته دي يا دكتور عادل. يعني الولاد والبنات بياخدوها كده، ويعني
بيتمردوا بطريقة معينة. الواد طول اليوم قدام النت، قدام الدش، مش بيذاكر، نايم. وبعدين جه ميعاد الاجتماع فبيلبس، رايح فين يا واد؟ رايح احضر الكنيسة، رايح اجتماع الشباب. عملت الواجب بتاعك؟ عملت كذا؟ عملت كذا؟ لا ما تروحش. يروح ايه؟ يروح طالع، يروح قافل الباب ويقول لك ينبغي ان يطاع الله اكثر من الناس. ويمكن هو حتى لا رايح يصلي ولا حاجه، رايح يشوف زملاته في الكنيسه، يلعب في النادي بتاع الكنيسه، ويقول لك لا اطيعوا والدكم في الرب. قال لي بابا ما تروحش الكنيسه، عصيت بابا وماما ورحت الكنيسه. عايز رأي؟ اه رأيي هقوله لك برضو، فكرة جات لي. كلمة في الرب مش بس عشان الأب والأم، عشان الشاب نفسه. يعني ما تتوقعش إنه أبوك وأمك يسيبوك أو يعني يخضعوا ليك وأنت مش في الرب. يعني ما تكونش بقى اللي أنت بتعمله ده خارج دائرة الرب يسوع. اه حتى في جات لي فكرة هنا في رسالة بطرس الأولى أصحاح 5، يقول لك إيه؟ كذلك أيها الأحداث اخضعوا للشيوخ. شوف حتى عممها كمان. وكونوا خاضعين بعضكم لبعض وتسربلوا بالتواضع، لأن الله يقاوم المستكبرين، وأما المتواضعون فيعطيهم نعمة. فتواضعوا تحت يد الله القوية. يعني عارف جو الخضوع حلو أوي أوي أوي. يعني صور أنت بيت فيه الزوجة بتخضع لزوجها، والولاد بيخضعوا للأب، والبنت بتخضع لأبوها، جو حب. وبعدين في نقطة النهاردة لما بنتي تقول لي حاضر، أنا مش هبقى قاسي عليها. ما هو يقول لك حتى أيها الآباء لا تكونوا قساة على أولادكم ولا تغيظوهم. بالعكس هبقى فرحان بيها، يبقى فيه حب متبادل. صح طبعا. طيب يظل الولد والبنت يطيعوا والديهم، لكن الولد بقي راجل، اتجوز، يترك الرجل أباه وأمه ويلتصق بامرأته. لكن يظل المفروض الإكرام للوالدين مدى الحياة، ولا طالما أنا اتجوزت وطلعت من البيت خلاص بقى أنا مش مسؤول عن أبويا ولا عن أمي ولا عن أي حاجة؟ شوف، ما بيقولش إنه بعد الواحد ما يتجوز اخضع لأبوك وأمك، لكن اكرم أباك وأمك. يعني العلاقة تبقى، بس في نقطة هنا بتتحول العواطف كلها إلى حاجة جديدة. اللي يترك، يعني يترك انفصال نفسي، انفصال جسدي حتى، لأنه في البعض يعني أي حاجة يبقى لسه زي ما يكون لسه ما اتجوزش، مرتبط بأمه، مرتبط بأبوه. ونفس الحكاية بالنسبة للزوج. مش صح. نعم، مش صح. مش صح. أنا عايز شوف أحول هذه العواطف تعطى للزوجة، أو هذه العواطف تعطى للزوج مع التكريم والاحترام للأب والأم. حتى مش تكريم بس معنوي، لو جاز أقول لك تكريم مادي كمان. هم في احتياج. لكن عارف المسيحية بتاعتنا أخ باسم فيها توازن رائع. بس المهم خد حب يسوع وحب الآخرين. خدها براحتك بقى، هتلقى كل حاجة مظبطة. عشان احنا في آخر إنذار يا دكتور عادل، عايز حضرتك تجيب لي شخصية أو ولد ما طاعش أبوه، وعايز أشوف يعني إزاي عقاب إلهي أو قضاء إلهي على هذا الشخص. ممكن شخصية اللي هي مثلا ناخد داود الملك العظيم، كان عنده ابن اسمه أبشالوم. ده مثال لعدم الطاعة. أنا رأيي هنا في مش بس أبشالوم اللي غلطان، داود مع عظمته كان غلطان، لأن كان من النوع يقول لك إيه، ما كانش يكلم ولاده لا بخير ولا بشر، وسايبهم ويسمع مش عارف الولد ده عمل كذا ما يتكلمش. فكانت هنا الغلطة، كان داود عنده محبة زيادة للولاد، زيادة. المحبة ما تمنحش التأديب. المحبة الزيادة كويسة، بس حضرتك عايز تقول محبة غير مميزة، يعني محبة ما فيهاش حكمة. يعني محبة مع الحق، يعني مع لأن عارف الذي يحبه الرب يؤدبه، وإذا كنت أنا بحب ابني هأدبه. يعني دي برضه نوع زيادة. بحبه زيادة عشان كده بأدبه. تمام. مش بحبه زيادة عشان كده أخليه يعمل اللي هو عايزه. فأبشالوم طلع معجب بذاته. أولا كان ولد جميل قوي وحلو كده، وبعدين ابتدى قال إيه، يسيب شعره. طب يا ابني ده أنت راجل، المفروض الراجل يقص شعره. لا، كان بيتباهى بشعره، ومش عارف يوزنوا له شعره، قالوا يعملوا بيه كده مزاد ولا ما اعرفش. وبعدين المشكله مش في ابشالوم كمان، المشكله في داود، انه
ما تكلموا، ما توقفوا عند حد. طب خلينا في أبشالوم. أبشالوم كانت النتيجة إنه وصل بيه الأمر إنه يعصى على أبوه. تمرد بقى وعايز ياخد الملك من أبوه. ياخد الملك من أبوه. تصور أنت دي انقلاب. مش بس ده انقلاب، مش على داود بس يا باسم، ده على ربنا. آه. ده ربنا هو اللي عين أبوك داود ده ملك، وملك بحسب قلب ربنا، وشال من قدامه شاول الملك الشرير ده. ده الملك اللي هيجي منه المسيح يا ابني، اللي هيجي منه المسيح. ما تعقل. هنا بقى شوف هنا نتيجة، برضو أنا مصر، نتيجة عدم التربية المظبوطة الولد طلع فاجر، وطلع بلا أي ضوابط أو انضباط، وكانت النتيجة إنه فكر إنه ياخد الملك من أبوه. والنهاية؟ النهاية زي ما كلنا نعرف كانت رهيبة جدا جدا. وصل فعلا إنه قادر يغري الشعب، والشعب يمشي ورا أبشالوم، وبعدين أعلن العصيان، عمل ثورة يا سيدي. ثورة عصيان. قالوا إيه؟ أبشالوم يحيى، أبشالوم الملك. خد جزء كبير من الشعب. كانت النتيجة طبعا حصل حرب بين المجموعتين، مجموعة داود ومجموعة أبشالوم. ولأن داود هو المعين من الله، كانت النتيجة إنه اتقتل أبشالوم، وضيع معاه يمكن 12,000 واحد أو أكتر من الشعب الغلبان اللي انسحب وراه. مات أبشالوم موتة بشعة لما كان راكب البغلة، وبعدين شعره اللي هو كان بيتباهى بيه، البغلة دخلت تحت شجرة. أيوة. فالشجرة مسكت في الشعر بتاع أبشالوم وتعلق في الشجرة، وبعدين ضربوه بقى بسهام في قلبه ومات موتة بشعة. عشان كده الرب بينبهنا كلنا كشباب، أولاد أو بنات، نتعلم الطاعة. طاعة نمرة واحد دايما لرب المجد يسوع. بيقول كده: تعالى سلم حياتك ليا. دي أهم طاعة. وبعدين الطاعة للوالدين، الطاعة لمن هم في منصب، الطاعة. تبص تلقى الجو ماشي جو كل حب وخضوع. طيب آخر سؤال عن شخص الرب يسوع، الابن المطيع. رائع. نمرة واحد كان مطيع حتى لأمه القديسة العذراء مريم، يقول لك كان خاضعا لهما. ويوسف النجار اللي هو على ما كان يظن عند الناس انه ابوه، واطاع حتى الموت، موت الصليب. كلمة بقى صغيرة في نص دقيقة. أروع مثال لينا كلنا. هقول بس حاجة واحدة. يقول الكتاب عنه: تعلم الطاعة. تعلم الطاعة يعني ده مش طبعه. وهو في المجد فوق متعود انه يؤمر الملائكة يطوعوه، رؤساء الملائكة يخضعوا تحت رجليه. في حاجة جديدة اتعلمها. ايه هي؟ اللي هي الطاعة. وانا مش محتاج اتعلم، لا ده انا لازم اطيع من غير تعلم، لازم اخضع. ايوه، لوالديه كان مطيع، وللاب اطاع حتى الموت، موت تمام. الصليب. عزيزي المشاهد، فعلا صفات الناس في الايام الاخيرة عدم الطاعة. عدم الطاعة للرب، عدم الطاعة للسلطات، لكن كمان هنا في البيت الأولاد والبنات غير طائعين لوالديهم. عايزين نتعلم الطاعة؟ أعظم مثال، أعظم مثال هذا الشخص اللي قال تعلموا مني. أعظم مثال الرب يسوع المسيح كإنسان. الرب يسوع حسب الجسد يقول لك كان خاضعا لهما. صحيح ليه علاقته مع الآب، يقول ألستما تعلمان أنه ينبغي أن أكون فيما لأبي، مطيع للآب، لكن في نفس الوقت كولد، كشاب سنه 12 سنة، كان مطيع للقديسة العذراء مريم، وكان مطيع ليوسف النجار اللي هو كان يظن عند الناس إنه هو أبوه. لكن ما أحلى طاعته لما أطاع حتى الموت، موت الصليب. قال الآب أعطاني وصية، ماذا أقول وبماذا أتكلم، لهذا يحبني الآب. عزيزي الشاب، عزيزتي الشابة، تعال الأول اخضع للرب، وتعال اتعلم من هذا المثال العظيم، شخص الرب يسوع المسيح. إذا حلقة النهاردة أثارت عندك أي سؤال أو استفسار، ممكن تراسلنا على العنوان أو الإيميل اللي هيظهروا دلوقتي على الشاشة. وإلى حلقة جديدة من آخر إنذار، الرب معك.